وحضرة النائب. شو؟ طمني ارتحت؟ ايه بشوفتكن يا سيدي. ايه منيح لكان مزيان داخل عليك، شو بدك منه؟ ما في شي، مشان جدد لك الفلة. داخل عليك سيدي، اضربني كفوف، طير هالرقبة سيدي، شدني من شعري، اي شي الا الفلقة. لا ما حبيت لك غير الفلقة، ولازم اشبع منك قبل ما رحلك على الامن العام. بتطج حافرك وبتترحل، بس قبل ما تترحل لازم اشبع منك. مزيان تكه تكه تك لشوف يا سيدي، انا ما راح ابصم على شي، هي اعترافات اجت تحت ضغطي وتعذيبي. راح تبصم رجلك فوق رقبتك، رجلي فوق رقبتي ما بتوصل يا سيدي من كتر الضرب، رجلي يا دوب ما عم توصل على الارض. سيدي في كلمتين لازم من كل بد لازم اقول لك اياهم مشانك. اسمع، رح اسمع هدول الكلمتين، اذا طلع كلامك كلام فاضي والله لعلق مشنقتك. سيدي ما تتعلق معكن هون، السقف واطي. السقف واطي؟ مزيان، هاتوا لهالواطي لعلك. قعدوا. ايه يا نمس. شو سيدي؟ شو عندك؟ احكي شو عندك. اللي قبل كيف رح تخلصون من هالورطة؟ لو تبيع حالك ما رح تخلص منها. طيب سيدي، ايش كان اعطيتكم خبرية تقيلة مثلي؟ خبرية بوزني ذهب. سمعني. اللي قبل كيف رح تخلصون من هالمصيبة؟ بنكتب محضر بنقول فيه انت انسحبت قبل يومين ثلاثة من الانتخابات، والطابوس بنلبسه لغيرك وخلصنا. بس اوعك هالمرة تلعب بديلك، والله كون اخرتك على ايدي. اعوذ بالله اعوذ بالله سيدي. سيدي تعرف بيت ابو توفيق اللي بحارة الضبع؟ شو بيت ابو توفيق؟ زهدي مستأجره. وشو يعني؟ وحاطط غسان فيه، وبعدين البيت فيه سرداب، والسرداب وراه حيط، والحيط فيه حكاية، والحكاية إلها مفتاح، والمفتاح عند الحداد، والحداد بده بيضة، والبيضة ببطن الجيجي، والجيجي بدها حبوب، والحبوب العلية، والعلية مسكرة فيها مي معكرة. نمس الله وكيلك مثل ما عم اقول لك سيدي، البيت فيه سرداب، والسرداب فيه حيط، وورا هالحيط حكاية كبيرة. وإذ كان الموضوع ما في وراه حكاية، ساعتها اعملوا اللي بدكن يا سيدي. ماشي، بيجي الليل وبنتأكد. مزيان، تعا نزلوا.